كان البحر يطعم بلاد جبيل، وشبكة يوسف خليفة البحار تجيب على البيت سمك وغنانة. كان الدار صغير ويساع ضحك الدنيا. ضحكة هالدار اكتملت رنتها بعشر حزيران الخمسين لما وصل مارسيل الابن البكر وأول فرحة ببيت ميشيل وماتيلدا. من شباك بيتنا بعمشيت كنت عد السيارات القليلة اللي كانت تمر على الطريق العام، وبالليل كنت اطلع على السما وعد نجوم نجمة ورا نجمة، وضيع بالعد ورجع تاني ليلي من أول وجديد. مارسيل وإخواته عملوا من البيت المتواضع ملعب، وبعد شوي صار الملعب مسرح سرحوا فيه الولاد برندحاتهم قبل ما تقلوا باللعبة جد. كنت حب صوت قصب الغزار لما ينفخ الريح ويطلع أصوات نايات، كنت أركض دايماً باتجاه الصوت والطرب. كنت أخذ معي قصبة صغيرة وأدحى، وهيك كانت أول آلة موسيقية بلعب عليها هي الزميرة. رعشت الأصابع على محتة ماتيلدا، وكم قرش أبيض من غلة ميشيل جابوا العود. ما عاشت ماتيلدا كتير لترافق الأصابع برحلة الوتر، راحت وأخدت معها قلب مارسيل، لكن تركت له حنان زويد للصوت والنغمات الجاية. ماتت أمي، وما كنت أعرف أنه الأم تقدر تموت وتروح وحدة عتراب الورد. بكيت كتير بليالي وسعها الفراق، وبعدني بحن لصوتها لبوستها، وبقول لو اجت بهالليل لداب الظلام من ملح دمعة قاسية. سلام عليك وأنت تعدينا نار. ما عادت تكفي الدروس عند الدركة حنا كرم بعمشيت، فطال المشوار وصار مارسيل يحمل العود بالباص وبالسيرفيس وينزل على كونسيرفاتوار بيروت، وبوقت قصير تحول من تلميذ إلى أستاذ بالمعهد العالي للموسيقى وبجامعة الروح القدس. كانت ساعات شغف مش ساعات درس مع الأستاذ مارسيل المتفلت من الإطارات والثائر على القواعد. على الحرب وأمراء ثار أيضاً، تخاصم مع الطوائف وأسيادة. ببلد مواطني أسرى طوايفهم وميليشياتهم، أسر مارسيل قصراً بضيعته المسيحية لأنه صادق القضية الفلسطينية، ويمكن كمان لأنه غنى للشوفرية والخضرجية والبياعين وللعصفور الهربان من القفص. بقفصه بعمشيت ما بقي لمارسيل غير العود وشعر محمود. طلعت الوعود من عين العاصفة، وفيها رفض مارسيل الموت وغنى للفرح رغم الحرب حوله وعليه. وهيك صار النغم جواز سفره، وخبز أمه طعم الكل، وعيون ريتا العسلية صاروا أيقونة الحب. مارسيل المسافر الدائم مثل عصافير الجليل بيحترف العودة أيضاً. العائد إلى عمشيت بعد سنوات النفي والغربة لقى باب البيت مسكر على روح ميشيل. أكتر شي بتذكر وبزعل لما ودعت بي بأول الحرب بـ76، لما تركت المنطقة ورحت بالتيه اللي ما خلص حد اليوم. منا مشيت بدون ما أقول بخاطرة، ندهني من بعيد ولوحلي بإيده ونزلت دمعة حارقة. ميشيل الوالد رحل بغياب ابنه، وأمر الحرب أنفسهم منعوه من وداعه، فكانت الوجهة الأولى بعد فك الحصار والعودة تراب ميشيل وماتيلدا. كأنك الأيام رايح غرايح متك يعدى، كأنك النسيان مرمي ورا النسيان، مثل آخر الحكي عالورق مرق، مثل المنام اللي بيمحي منام. الحزن ما غلب فرح الغنية. مع فرقة الميادين تنقل مارسيل بين العاصمة الجريحة بيروت وعواصم العالم. كان الحنين يلتفت للوطن البعيد، يجرني ورا المسافة، امشي تحت الشتي بلا شمسية،
واشتاق لقبل تنضح بالكرز البلدي. صدحت الكمانجات على المسارح ومعها صدح مرسال بحكاية أحمد العربي، أحد أجمل أبناء أفكار الشاعر الفلسطيني محمود درويش. له المجلات الملونة، المراقي المطمئنة، ملصقات الحائط، العلم التقدم، فرقة الإنشاد، مرسوم الحداد، وكل شيء، كل شيء، كل شيء. الحالة الفنية رافقتها حالة شعبية، فأغنيات مرسال تحولت إلى أناشيد بأوطان ضاعت أناشيدا وأبطالها صاروا شهداء. بيتي مثل الورق احترق، ما عاد عندي أهل. البيوت المحروقة كانت آخر مشهد بالحرب اللبنانية، حرب أخذت أهل وأحبة وحصدت عشب نيسان، وبعد اللي كان غنى مرسال. بالسنة الأولى بعد الحرب شنت حرب جديدة على مرسال، مرة أخرى حاولوا طرده من الحقل وتسميم عنبه. أنا يوسف يا أبي من أغنية إلى ملف قانوني وقضية رأي عام، حكم مرسال خليفة بسبب كلمات غناها ما عجبت رجال الدين، احتضنوا الجمهور وخرج بريء، وبعيونه الحرة شاف 11 كوكب والشمس والقمر ساجدين. عندما مر النسيم ولا عبا شعري غار وثار، وبأصابع حرة تابع مرسال الرحلة، قاد المركب بعكس تيار التزمت الديني والسياسي وحتى الفني. من جدل وصولاً إلى الكونشيرتو العربي، مروراً بكونشيرتو الأندلس يلي مزج بين الأغنية والمعزوفة، برحلة إلى بلاد سحرت مرسال. هنا أضاء لك الليمون بالحدم، وههنا وقع ريح عن الفرس. ولما وقعت روح محمود عن فرسها انكسر القمر نصفين، وبالحمام الطاير ودعوا مرسال. وطار الحمام بغرفة الحب الضيقة، بهياج الرغبة، بسرير الغريبة، كنت نام وأحلم أمتلئ بها وتمتلئ بي، وموسيقى الليل تصدح بالمداعبة. أصنع ماضي، أصنع حاضر، أصنع غد، كل على طريقته. لم أكن أريد أن أكبر، بدي كنت أبقى طفل عاشق بزمن فردوسي. يمكن البحر ما عاد عم يطعمي كل بلاد جبيل، لكن شبكة مرسال خليفة البحار مطعمة بالموسيقى نغمة نغمة، ومطرزة بالحب نبضة نبضة. غلت مرسال زوادة لعمر من الألحان. بكيت وفرحت، ضحكت وجنيت وسافرت، دوزنت قلبي مثل ما دوزنت عودي، كل نسمة نغمة، شال طوق عنقي حب وعشق وشبق، بانتظار الجسد المنحوت بشمس النهار بقمر الليل. وإيد بتعجن صدر، وعيون تنبت فيها، وعناء أبدي للمي والتناغم والسر، تخطفني تلويحة بمقهى بحري، واخترع كل مرة غنية جديدة.